استضفناك سابقا قبل حوالي 6 شهور. اليوم أخبرنا أكثر عن كمامة السعال والعطس واللي فزت بها بهذه الجائزة، أخبرنا أكثر عنها. حسنا، أولا أشكركم جزيل الشكر. هذه الكمامة كمامة ذكية سميتها كمامة المستقبل. يعني هذه الكمامة قبل خروج رذة السعال أو العطس تغلق أوتوماتيكيا هكذا لكي لا تنتشر العدوى عبر الأوراق والجدران والأسطح. طيب محمد، هذا الابتكار أو هذا الاختراع أتاح لك الفوز بهذه الجائزة، هل أنت سعيد؟ يعني هل تعتبر هذا الإنجاز أكبر إنجازاتك؟ نعم. يعني فرحت كثيرا عندما فزت بهذا الاختراع، وكان هو أول اختراع أشارك به في مسابقة، وأول اختراع أفوز به في مسابقة. نعم. طيب محمد، أنا لم أشارك بمسابقات قبلا ولم أفز بشيء، يعني هل لك أن تخبرني أنا والمشاهدين عن مشاركتك في هذه المسابقة وكيف كانت أجواءها؟ نعم، كانت مسابقة قوية جدا محمسة، وكنت من المنافسين الأقوياء، والحمد لله كنت من الفائزين. ممتاز. طيب كيف كانت أجواء المنافسة؟ كم كنتم المشاركين أو المتنافسين على هذه الجائزة؟ نعم. كم عدد المشاركين في المسابقة كان؟ كان 955 مشارك. 955 مشارك، وأنت من فاز بهذه المسابقة. طيب بعد فوزك بالمسابقة محمد، هل ستعمل على تطوير هذه الكمامة أكثر؟ هل لديك أفكار جديدة لها؟ أنا أتمنى أن تساعدني شركة مختصة لتصبح هذه الكمامة أكثر جمالية وفي متناول الجميع. نعم. طيب هل توجد الكمامة بجانبك محمد؟ هل يمكن أن ترينا هي أو ليست بجانبك؟ ليست بجانبي. ليست بجانبك. طيب لا ولا يهمك، احنا هي طالعة معانا في الصور. طيب محمد، أخبرني أكثر. تحدثت عن الدعم، أنت تعلمت ما تعلمته من أمور التقنيات وصنع الروبوت وتقول عبر الإنترنت، والآن أنت تبحث عن شركة أو جهة لتدعمك. لأي درجة مهم أن تحصل على هذا الدعم؟ أخبرنا عنه أكثر. صراحة أتمنى أن أدرس في مدرسة مختصة في هذا المجال، من هذا السن. محمد، سألتك هذا السؤال، أنا كنت معك في المقابلة السابقة وسأعود الآن وأسأله، ربما إذا كان هناك من لم يتابع مقابلتنا الأولى. أخبرني عن تحدثك اللغة العربية بهذه الروعة، من أين تعلمت تحدث اللغة العربية؟ كنت أتفرج رسوم باللغة العربية كثيرا، وأيضا كنت أتفرج إلى الروبوتات وهذه الأشياء أيضا باللغة العربية. حلو. طيب خلينا ندمج ما بين الاختراعات والابتكارات واللغة العربية، وأخبرني بلغتك الجميلة جدا محمد، ما هي الابتكارات أو الاختراعات التي تعمل عليها الآن؟ هل لديك أشياء جديدة؟ نعم، لدي اختراعات جديدة. هناك ما أعمل عليها الآن، وهناك ما لازالت أفكار. طيب محمد، ما الذي تطمح في تحقيقه في المستقبل؟ يعني أخبرني، هل هناك دراسة معينة؟ ما الأشياء إذا أتى إليك الآن شخص ما وسألك ما الذي تتمناه الآن وفيما بعد، ماذا تخبره؟ أتمنى أن أكون عالم كبير في المستقبل، وأن أساعد الناس باختراعات، وأحل مشاكل بروبوتات تنوب عن الإنسان. أنا متأكدة في أشياء صعبة. متأكدة أنك ستصل لذلك محمد، ولكن أخبرني عن شيء. من الذي يساعدك الآن؟ من يساعدك في إجراء هذه الابتكارات وهذه الاختراعات؟ أبي يساعدني، يدعمني معنويا وماديا، أشكرها جزيل الشكر. وأمي تدعو معي دائما، حفظهم الله، وأتمنى لهم طول العمر
أحبهم كثيرا. ونحن نحبك كثيرا ونشكرهم أيضا أنهم أنجبوا لنا هذا الشاب المتميز. محمد من مدينة وجدة، كنت معنا مخترع الكمامة المبرمجة ضد السعال والعطس محمد بلال حموتي، شكرا جزيلا لك. شكرا لكم، حفظكم الله. إلى اللقاء وحفظك الله أيضا.